نرجع ونكرر، ما من حق اي مدير او اي ضابط. اللي يريد يطلع يطلع، ما من حق مدير او معاون او ضابط يجبره. ارجع لي يا ولد. اسامة اسامة. بس باوعوا بعيونكم شلون رافع العلم العراقي ويربرب فيه ويريد يطلع وما يخلوه. بس باوع، صور قدامك، باوع باوع شلون قدامك، صور باوع.